القنوات ديال الذل والعار اللي تابعين المغرب يوميا، وتيقول لك باللي هادشي فيه الكولاسه وفيه هادي، وحنا عارفين فين غادي هاد الكاس، وبلاش كاع ما تلعبوا وعطيوها ليهم. ودابا فين هي الكولاسه يا خبثاء؟ فين هي الكولاسه؟ هو المغرب هو مشات ليه الكاس في البلاد ديالو واللي كنا متعطشين ليها هذه 50 عام. هذه هي الكولاسه. ولكن حتى حنا عندنا شي اخطاء. المدرب اللي دخل لينا ايغامان هو déjà مبليسي، ودخلو ولعب شوية وتبليسا ومشى، وبقينا لاعبين ناقصين. والعيناوي اللي مسكين تضرب بدمو كيشاشر وخلاه كيلعب. ابراهيم دياز دار لينا هذيك ضربه جزاء، انا ما عرفتش غريبه، واش هذيك ضربه جزاء دار لواحد افريقي فيه 2 مترو تلايح ليه الكره direct وما شاء الله وصافي. هادشي نقولوا قدر الله ما شاء فعل.